اوكي شباب، قبل ما نبلش محاضرة اليوم. الأسبوع الجاي يوم الأحد راح يكون عندنا كويز. الكويز راح يغطي محاضرة اليوم، فبنحكي عن ال Dynamic Behavior of Mass Logic Gates. فالموضوع راح يتغطى أو الكويز راح يكون موضوع اللي راح نغطيه في محاضرة اليوم. طبعا بالنسبة للمحاضرة الكويز راح يكون في موعد المحاضرة. راح يبلش على يعني بعد ما تبلش المحاضرة ب5 دقائق راح يبلش على 12 وربع. الكويز معكم 10 دقايق تحلوه. فراح يمشي الكويز من 12 وربع 12 و25 دقيقة. اوكي. آه اوكي، خلينا نبلش اليوم، وانا طبعا راح احط لكم نوت على المايكروسوفت تيمز بكرة او يوم السبت عشان اذكركم في الكويز، واذا حدا ما حضرش هذه المحاضرة. بدنا نحكي اليوم عن Dynamic Behavior of MOS Logic Gates. حكينا عن الديزاين لللوجيك جيتس للكومبلكس لوجيك جيتس. اليوم بدنا نحكي عن الدايناميك behavior. اوكي. الآن بالنسبة للدايناميك behavior، آم، طبعا بنلاحظ هون زي ما احنا شايفين بالفيجر. هون عندنا السويتشنج. طبعا هون it's a depletion load. اوكي، فهون عندنا inverter. الآن اللي بدنا نلاحظه انه هذا الانفرتر بيظهر عليه هذول الكاباسيتنسز. اوكي، هذول الكاباسيتنس راح يأثروا على الدايناميك بيهيفير للماسفت او للسويتشنج. اوكي، ففي عنا capacitance ما بين طبعا هذول كلياتهم parasitic capacitances. parasitic يعني مش موجودين بس في تأثير capacitor، وهذول نفس الانبوت على الجيت اللي بعده احنا بعدين بنسميه CCL. اوكي. بصير يظهر كلود على هذا، بصير يظهر زي كأنه capacitance. هذا زي انه زيه كأنه capacitors، بس نحط له voltage هون. بصير هون عندنا زي الكاباسيتنس، فبظهر كلود على الاشي اللي قبله. اوكي. فهذا اللي بيظهر هون على الانبوت. اوكي. فبالنسبة للديناميك behavior بتأثر كثير بكل هذه الكاباسيتنسز. فهون بدنا نلخص الكاباسيتنسز وكيف نقدر نحسب منه بعض ال propagation delay، rise time fall time. اوكي. ففي عنا capacitance ما بين الجيت والدرين هون. طبعا 2 نسبة لللود ماسفت، وطبعا 1 نسبة للسويتشنج ماسفت هون. طبعا بشكل عام احنا آه، اذا كان هون عندنا resistive load ما بيظهر عندنا هذه الكاباسيتنسز. اوكي، بين التيرمينالز بعاد عن بعض، بينما هون عندنا ماسفت فالتيرمينالز قريبين، فهون عندنا parasitic capacitances. فعندنا بين الدرين والجراوند، بين السورس والجراوند، بين الجيت والدرين هون. كونه هذا shorted في الدائرة ما في عندي capacitance بينهم، بس لو ما كان shorted راح يظهر عندي capacitance ما بين الجيت والسورس. اوكي، هون عندنا ما بين الدرين والجراوند نسبة للسويتشنج ماسفت، عندنا ما بين الجيت والدرين، وعندنا ما بين الجيت والسورس. اوكي. بعدين عندنا capacitance هون الوايرنج capacitance ما بين السلك والجراوند. سي اوت بشكل عام، فاحنا بنسوي modeling لكل هذا في السي اوت هون. اوكي، فالسي اوت تقريبا تساوي مجموع كل الكاباسيتنسز هون. اوكي، ففي عنا على الاوتبوت هون، فعنا سي دي سوري سي جي دي هذا الكاباسيتنس، زائد سي دي بي 1
هذا اوكي زائد CSB2 CSB2 هون اوكي زائد CGD2 له هذا لأنه هذا مشبوك هون فكل الكاباسنسز الموجودين على الأوتبوت كونهم بيظهروا كبارلز مع بعض نجمعهم جمع بصير هذا اسمه سي اوت هون فهذا غطى كل تأثير الكاباسنسز من نفس الدائرة هون لأن الوايرنج كاباسنس ما ضمينا معه بس لو بدنا نضمه مع كونه parallel نجمعهم جمع لكن واضح هون انه جمعهم بنسميه CL اللي هو بيظهر كلود على نفس الماسفت اوكي الآن بالنسبة لل CN هو الكاباسيتنس كإنبوت هون واضح انه في عنا بس اثنين هون اللي هو CGS1 وعنا CGD1 times 2 اوكي اوكي فهون عنا نفرض انه حسبنا هذه الاشياء الآن إيه فهنا نفس ال هذا الانفرتر كاوتبوت قاعد بعطي انبوت لانفرترز ثانيين لان هون عندنا اثنين انفرترز اوكي الان هذا نفس الديزاين هذا نفس الديزاين هذا فالكاباسيتنسز او قيم الكاباسيتنسز الموجودة عندنا هون هي متساوية كلها ف CL equals اوكي احنا عادة CL يساوي C out plus CW الآن كونه في عندي capacitances هون هذا الكاباسيتنس الانبوت اللي موجود هون modeled by CN والانبوت الموجود هون modeled by CN اوكي زائد الفان اوت ضرب CN فالفان اوت في هذا المثال يساوي 2 فإن فان اوت هون من الاوتبوت طلع لاثنين فعندنا 2 فان اوت ضرب CN كون CN نفس الديزاينز بيكونوا عادة في الدائرة عدة inverters عدة gates بيكونوا كلياتهم لهم نفس الديزاين فالكاباسيتنسز هذه بتكون متساوية فهون عندنا fan out اللي هو 2 times CN اوكي فهذول بيظهروا كلود هون اوكي الآن بدنا نشوف الافكت ل ل ل CL اوكي الآن إذا في عنا effect اللي هو rise time بتأثر بال load capacitance ال propagation delay اوكي فعنا ال low to high propagation delay عنا ال fall time برضو بتأثر يعني بتقدر تخيلوا هذا الكاباسنس زي كأنه كاباسيتور بنشحنه وزي كأنه كاباسيتور قاعد بنشحن وبده يسوي له discharge فهذه الأشياء بدها وقت فبصير عنا هذول ال fall time وبرضو عنا ال high to low propagation delay اوكي وما بنعرف انه ال propagation delay هو ال average ما بين ال high to low وال low to high propagation delays طبعا حكينا عن ال propagation delay هون هو نسبة لل50% والرايز والفول تايم هو التغير ما بين 10% ل90% أو التغير ما بين 90% لل10% هون الآن بدنا نشوف بشكل عام كيف هذا التأثير بالنسبة لحساب الرايز تايم والفول تايم والبروباجيشن ديليز اوكي ف فمن الديناميك ريسبونس of an NMOS with a resistive load إذا كان عندنا resistive load عندنا some capacitor هون طبعا هي نفس الاناليسيس اللي ينطبق هون اوكي بغض النظر لأن سوينا له modeling صار هون عندنا C equivalent لكل الكاباسيتنس اللي ظاهرة في الدائرة بناء عليه بدنا نشوف فهون عندنا TR اللي هو ال rise time يساوي T2 minus T1 okay where T1 equals negative RC لأنه هون عندنا داير RC circuit times ln ln 0.9 اللي هي 90%
اوكي. وهون عندنا نيجاتيف ار سي ln 0.1 اللي هي العشرة بالمية. اوكي، فبناء عليه بس نعوض هذول هون بيطلع عنا ار سي ln 9 اللي هو هون هذا بس رقم، فعندنا 2.2 ار سي. اوكي، فهذا الرايز تايم. الآن الفولت low to high propagation delay من نفس الكونسبت، بس هون عندنا 50%، فنيجاتيف ار سي airline 0.5. طبعا هذا رقم بيطلع لنا 0.69 times RC. لا، بالنسبة للفول تايم اوكي اللي هو discharging الكاباسيتور هون. اوكي، الفول تايم يساوي 2.2 times 1.7 times RS R on للسويتشنج transistor times C load capacitance هون, where R on S equals 1 over Kn times VH minus VTN. Okay, high voltage. Okay, هون أعلى voltage بيظهر على الأوتبوت أو على هذا الكاباسيتور. هذا تقريبا يساوي 3.7 R on times C. Okay. High to low propagation delay equals نفس الكونسبت هون 1.2 times R on times C. اوكي، خلينا نشوف مثال example 27. calculate ال fall time or rise time and the propagation delay for an NMOS inverter with a resistive load. If CL equals 0.5 picofarads، فهون عندنا اللود capacitance على هذا الانفرتر بغض النظر من وين اجا. اوكي، هذا بكون مجموع سي اوت، بكون سي وايرنج، بيكون اي سي ان بيظهر كلود عليه. اوكي، فهذا مجموع كل الكاباسيتنس لودز الموجودة على الاوتبوت. بهاي الحالة بنقدر نلاقي التأثير على الانفرتر او على اللوجيكال جيت بشكل عام. لأن هون عندنا R equals 20.8 kilo ohms. Assume VDD equals 2.5 volts, VL equals 0.2 volts, Kn prime equals 100 microamps per volt squared, and VTN equals 0.6 volts. الويدث على length ratio لل switching MOSFET is 2.22 divided by 1. فهذا يعني مثال أول inverter حليناه اوكي with a resistive load. نفس القيم هون عندنا ونفس الديزاين طلع لنا 2.22 على 1. اوكي. بالنسبة لل rise time طبعا هذا يساوي 2.2 times RC. فبنعوض هون 2.2 times 28.8 kilo ohms times 0.5 picofarads بيطلع لنا 31.7 nanoseconds. اوكي، هون عندنا resistive load، لأن لو كان عندنا depletion load أو أي load عندنا هون transistor load، ال R اللي بنستخدمها هون راح تكون ال effective R. اوكي، أو فبنستخدم R on. اوكي، R on الeffective R on الeffective resistance لل R on يساوي أو للترانزستور يساوي I think 1.7 times R on. بتقدر تراجعوها بالسلايد قبل، بس هون في المثال هذا كونه resistive load نستخدم قيمة الريزيستنس هون. إذا كان عندنا transistor load بدنا نلاقي الeffective resistance لل ترانزستور اللي هو اللود ترانزستور. بناء عليه بنقدر نلاقي الرايز تايم والفول تايم والبروباجيشن ديليز.
اوكي الآن عندنا ال low to high propagation delay. هذا يساوي 0.69 times RC اللي هو يساوي 0.69 times 28.8 كيلو أومز times 0.5 picofarads. هذا بعطينا 9.94 نانو seconds. اوكي بس ملاحظة هون بالنسبة للأرقام هون إن K يعني ضرب 10 للعشرة. هون عندنا بيكو يعني ضرب 10 للسالب 12. اوكي بس واضح هون بس ضربنا الأرقام مع بعض الكي بتروح مع الثلاثة من السالب اللي هون بضل عندنا نانو. اوكي الآن R on بالنسبة للسويتشنج ترانزستور هذا يساوي 1 over K للسويتشنج ترانزستور اللي KN هون KNS خلينا نقول times VH minus VTNS. هذا بيكون 1 over 2.2 طبعا divided by 1 times 100 microamps per volt squared times ال VH بالresistive load راح يكون نفس قيمة VDD اللي هي 2.5 volts minus VTN اللي هو 0.6 volts بيطلع لنا 2.37 كيلو أومز. اوكي فالآن بنقدر نحسب ال high to low propagation delay with fall time لأنهم هذول بيعتمدوا على ال resistance لل MOSFET. اوكي للسويتشنج MOSFET هون فعندنا 1.2 times R on S times C which equals to 1.2 times 2.37 K times 0.5 بعطينا 1.42 nanoseconds. الفول تايم هون يساوي 3.7 times R on times C equals to 3.7 times 2.37 K times 0.5 pico which equals to 4.39 nanoseconds. ال propagation delay لأن هو الافريج ما بين ال low to high وال high to low بيطلع لنا 9.94 plus 1.42 طبعا كله هذا بالنانو divided by 2 طلعنا 5.68 nanosecond.